يعني غادي تكون التجربة بالتفاصيل ديالها، شنو الوراق اللي يحتاج، شحال خسر ديال الفلوس قبل ما يمشي. المهم كلشي ان شاء الله غادي يكون بالتفصيل. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير ونتمنى تكونوا بصحة جيدة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو خاص للناس اللي دفع القرعة امريكا لهاد السنة. بغيت نعلمكم باللي بقات اقل من شهرين باش يعلنوا على النتائج ديال القرعة الامريكية، وكتاريخ محدد ابتداء من 7 ماي 2023. درت لكم هذا الفيديو باش نعلمكم ونفكركم باللي اللي ما عندوش ال passeport ينوض يوجد الوريقات ديالو ويدفعوا، ماشي حتى يتم الاعلان عن النتائج عاد تبدا تجري وتوجد ال passeport ديالك. من الاحسن دابا مازال لك الوقت، وجد الوريقات ديالك ويدفعوا. كنهضر مع الناس اللي مازال ما دارش ال passeport ديالها، وحتى الناس اللي عندهم ال passeport يردوا البال للتاريخ، راه عنده غير 5 سنين وكيفور. لهذا الاخوان حاولوا تردوا البال لهذه المسائل. بالنسبة للناس اللي ما عرفاش بشحال كيدير ال passeport، كيتقام ب 500 درهم، و déjà حطيت لكم فيديو على الوثائق اللي كتحتاجوا في ال passeport من الاول حتى الاخر. غادي نخلي لكم رابط الفيديو في الوصف الا بغيتوا تشوفوه. ومازال ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو ونحكي لكم تجربه شي واحد نجح في القرعة ديال امريكا ومشى، يعني غادي تكون التجربة بالتفاصيل ديالها، شنو الوراق اللي يحتاج، شحال خسر ديال الفلوس قبل ما يمشي. المهم كلشي ان شاء الله غادي يكون بالتفصيل. واكيد ان شاء الله ملي غادي يتم الاعلان على النتائج غادي نوريكم كيفاش تدخلوا وكيفاش تعرفوا راسكم واش نجحتوا او لا لا. اهم حاجة كنوصيكم عليها هي الايميل ديالكم اللي تسجلتوا به وهذاك الكود اللي عطاكم في اخر التسجيل. ما عليك غير تشترك في القناة وتفعل الجرس باش توصل باي فيديو جديد. وكان هذا هو الموضوع ديال هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه وكنتمنى لكم التوفيق كاملين. تهلاو لي في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد.